التهاني غير عابهين بالوقت مهما طال وامتد بهم. والأكثر من ذلك فأن أحاديث العشيرة والحاضرين تقتصر على تبادل الشعر والأحاديث التي تحمل الفكاهة دون التطرق إلى المشاكل الاجتماعية وغيرها. العيد في المظاهر العشائرية له لون آخر في العراق، إذ يجتمع الشيوخ والوجهاء وخصوصا كبار السن منهم في المضيف، وجلسة المظاهر هذه تعقد على شكل حلقات من خلال الانتقال من مضيف إلى آخر. طبيعة الشعب العراقي طبيعة قبلية متواصلة من الشمال إلى الجنوب، من العمادية إلى الفاو. هذا الالتزام هو التزام أدبي والتزام أخلاقي ما بين القبائل العراقية، ومثل ما تعرفون الشعب العراقي كله عبارة عن قبائل وعشائر متواصلة دائما. نتناول في هذه الأيام المباركة حل المشاكل المتعلقة وحل النزاعات العشائرية، لأن هذا اليوم أفضل يوم عند الله تحل فيه كافة المشاكل. تعرف الهويات الجغرافية للمجالس في المضيف عن طريق أزيائهم، وتحديدا الغترة أو العباءة في بعض الأحيان، فإن كانت الغترة سوداء فصاحبها قادم من الجنوب، وإن كانت حمراء فصاحبها من غرب البلاد، أما ذو الغترة البيضاء فصاحبها قريب على مناطق وسط العراق. هسه عندك بالعمارة بالجنوب يلبسون غترة، بالبصرة يلبسون غترة، متقاربة عليهم منطقة الخليج العربي، مو صحيح؟ عندك محافظة النجف الأشراف هم يلبسون غتار ويلبسون شماغ أحمر ويلبسون شماغ أسود. عندك بالموصل نفس الحالة. الولائم وشرب الشاي والقهوة من ثوابت جلسات المضايف، ومن أكثرها حضورا هي المسبحة التي لا تفارق ذهن الجالسين، وتعكس أيضا مكانة المالية من خلال مقدار سعرها. المسبحة هي تعتبر جزء من التراث العربي الإسلامي المتوارث، وهي جزء من شخصية الشيخ أو الوجيه، فتكون يعني لصيقة به أو مترافقة به في كل حين ووقت، وفي الديوان والمضايف دائما تكون بيده. ربما يختلف طعم العيد بين جيل وجيل وفئة عمرية وأخرى، لكن عاداته تبقى متوارثة، وكأن الكبار يدعونها لدى أماكن